السلام عليكم خوتي العزاز، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبأفضل حال. مرحبا بكم في حلقة جديدة مع قصص البقالية. اليوم غادي نحكي لكم واحد القصة اللي الصراحة حتى المحققين اللي خدموا عليها بقاو مصدومين. قصة خيانة زوجية بشعة، وزيد عليها اجتماع الخيانة مع الإدمان والتلاعب، واللي في الأخير تفجرت في جريمة تصفية خلت كاع الناس مصدومين وكيهضروا على هاد الجريمة. قبل ما نبداو ما تنسوش تعملوا لايك، بارطاجيو هاد الحلقة مع صحابكم وحتى الناس اللي كيعجبهم يسمعوا القصص الواقعية. واذا كنتي اول مرة كتشوف القناة مرحبا بك، اشترك وفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد. ودابا خوتي ما نزيدش نطول عليكم ويلا نسمعوا القصة. القصة بدات اخوتي في مصر، في دار بسيطة في منطقة سميتها أوسيم. دار اخوتي من دوك الديور اللي من برا كتبان عليها ان الحياة فيها عادية. راجل كيخدم باش يوفر لقمة العيش، ومراتو كتعدل الواجبات ديالها كأي ربة بيت. الجيران اخوتي كانوا كيشوفوهم متفاهمين، ما عندهم مشاكل، كاع ما تسمعهم كيتغاوتوا مع بعضهم، يعني الهدوء والسكينة. ولكن كيف حال بزاف ديال الديور في مجتمعاتنا، اللي كيبان على برا راه ماشي هو اللي كيوقع عن داخل، يعني الظاهر حاجة والباطن حاجة أخرى. الزوج أخوتي كان فعلا راجل الله يعمرها دار، طيب حشومي، ولكن في نفس الوقت كان ضعيف الشخصية. واللي زاد الطينة بلة أنه كان عنده واحد صاحبه عزيز عليه وعشيره، صديق الطفولة. ولكن هالصاحبه كان العكس ديالو تماما، كان غارق في عالم خطير واللي هو الإدمان. ولكن واخا هيداك الزوج كان كيعطف عليه ويقول الله يعفو عليه كما بغى يكون هذا صاحبي، وكيدخلو لدارو ويعطيه ما ياكل، كان كيعمل معاه اكثر من الجهد، وهادشي كامل وما عرفش انه غادي يعطي المفتاح للشيطان باش يدخل لدارو. صديق الزوج كان مدمن على المخدرات القوية، وطبعا بما انك مدمن عجبر الكذوب، الاستغلال، الغدر، واحيانا حتى الرحمة كتكون منعدمة. في واحد اليوم من الايام هاد الصديق ديال الزوج بدا كيتقرب من الزوجة، وبدا كيقول لك كلام معسول وكيشارك حكايات على المشاكل اللي كيعيش فيها هو، لدرجة عيبقى خوتي نزل عليها دموع التماسيح. وهي خوتي تدريجيا بدات كتصدق وبدات كتميل، بدات كتخلي الحيط اللي بينه وبينه يطيح شوية بشوية. يعني كيقول لك اخوتي الزن على الودان امر من السحر. ولكن الجيران اخوتي بداو كيسجلوا الملاحظات. نتوما كتعرفوا التبرقيق ما اختقنت، علاش كيجي صاحبه بزاف، علاش الزوجه كتحاول تبينه قدام الناس بريء، علاش الزوج ديما خارج واخر داخل. المهم الهضره كثرت وكل شي كيهدر، ومع الوقت العلاقه ديال الصديق والزوجه خرجت من حدود الصداقه والخيانه وقعت. والمشكل الكبير هو ان الصديق ديال الزوج كان مدمن وذكي وعامر حراميات، ماشي غير كان على علاقه بالزوجه، وانما كان خطير، كيعملوا بسطاش اللي تعوضت له كيعملها. ايوا يا خوتي، حتى واحد النهار عيصور فيديو فيه تفاصيل، طبيعة الحال ما نقدرش نقولها، يعني نقول لكم هنا، ولكن داك الفيديو كان دليل دامغ على الخيانة ديال الزوجة. وحتى دابا الزوج باقي ما عارف والو وباقي في دار غفلون. ويا خوتي داك الصديق بدا كيضغط على الزوجة بالفيديو يهدد فيها، غادي تجين عندي
او لا نشر الفيديو، غادي تعطيني الفلوس او لا نورينا راجلك الفيديو. المهم كرهها في حياتها، ندمها على النهار اللي مالت فيه، كان كيتحكم فيها كما بغى. وهنا الزوجة دخلت في دوامة كحلة زحلة، خيانة، ابتزاز، خوف، ضغط، ندمت حتى ندمو القمول اللي في راسها. حتى واحد النهار الزوج داك الضهصيصة اللي كان فيها بدات كطير، وعيبدا خوتي يشك ان شي حاجة ماشي هي هاديك، حيت بدات كتبان له التصرفات ديال مرتو غريبة، كتخاف بلا سبب، كتغضب على اتفه الامور، كتبات فايقه كاع ما كتنعس. المهم كاع التصرفات ديال مرتو ما بقاتش عجباه. هنا الزوج بدا كيخدم محقق كونان ديالو، وبدا كيربط الخيوط، خصوصا بعد ما مشى قلب التليفون دمرتو وجبار رسائل مشبوهة. وهنا كان خصو يحدد لها السرعة، ما فيهاش النقاش. صافي واجهة وبدا الغوات، بدات هي على البكاوات، ضرباتها بالنكرة. ايوا هما هيداك اخوتي كيتغاوتو مني منك. تخيلوا شكون عايجي اخوتي غادا كسب على البرومبا ديال صاحبو، جا كيدق وكيعيط عليها. راجله قال فتح الباب وبلا ما تقول انا كاين. داكشي اللي كان. ايوا يا خوتي خينا دخل للدار وبدا كيهددها، وطبعا الزوج ملي سمع الحوار كامل تخلع وتصدم وخرج كيواجههم وطلب يشوف الفيديو. المهم مني منك الدنيا تقلبت، ناضت البلبالة. ايوا يا الحبايب ديالي داك الصديق المدمن نسى خير صاحبه ونسى كل شي، وخرج عليه السلاح الابيض باش يخلع الزوج. وهنا داك الزوج الدرويش السكوتي دخل في حالة هستيرية، وتحولت المواجهة إلى جريمة قتل صادمة. الدم سال والزوجة بقات كتغوت لدرجة غواتة عمر الزنقة، والجيران ما فهموا والو. الصديق طاح مقتول والزوج بقى واقف مصدوم، ما عارفش حتى شنو عمل. صافي عيطوا على البوليس، جاو يجبروا الدنيا مقربله. الزوج كان منهار، الزوجة كانت في حالة هستيرية، والصديق كان جثة هامدة. بدات التحقيقات وبدا كل شي كيتعرى. اكتشفوا الخيانة، الإدمان، الفيديو، الابتزاز. الزوجة اعترفت والزوج اعترف، والبوليس لقاو الدليل في التليفون ديال المقتول. المجتمع تصدم وكل شي بقى كيقول هانتوما شوفوا كيفاش صديق خرب دار كاملة، هانتوما شوفوا كيفاش مرا خانت راجلها في دارو، هانتوما شوفوا كيفاش الإدمان يقدر يدمر عائلة، هانتوما شوفوا الثقة الزايدة شكتعمل. المهم كل شي كان كيهدر، وهكذا ضاعت حياتهم. واحد دخلنا الحبس واخر شد الوحدة ديالو. بخوتي عافاكم، بغيت نوقفوا شوية وندخلوا للعمق ديال المعنى، نهضروا على النقطة اللي فعلا كانت بداية النهاية، وهي الزوج، وكيفاش بالعفوية ديالو بالطيبة قلبه اعطاه فرصة إنسان ما كانش يستاهل حتى يدخل من باب الدار. ونرجعوا للزوجة اللي من جهتها كيفاش فتحت الباب حتى هي وخلات الخيانة تدخل بسهولة بلا ما تفكر في العواقب. الزوج اخوتي كان راجل مزيان، ما عندنا ما نقولوا فيه، ولكن الطيبوبة ديالو كانت زايدة وفوق القياس، والثقة كانت كيف حال واحد الباب مفتوح في وجه اي واحد كيبان له مسكين ومحتاج، واللي منهم هاد الصديق ديال الطفولة المدمن. اما الصديق اخوتي كان معروف في الحومة بالادمان وبالمشاكل وكل شي كان كيعرفو، ما كيتحكمش في راسو. ولكن واخا هيداك الزوج كان دائما
كيشوف فيه الماضي المزيون وديما كيقول مع بالو هذا راه صاحبي اللي عرفته وانا صغير، راه مسكين غير الظروف هي اللي خلاتو هيدا، ما يمكنش نخليه. كان كيبقى يختلق له الاعذار. ولكن اخوتي في الحقيقة راه ماشي كل شي يستاهل يدخل لدارك، ماشي كل شي يستاهل الثقة ديالك، واخا تكون بيناتكم 20 عام ديال العشرة. الزوج خلاه يدخل لدار وياكل ويشرب معاهم كيف ما بغى، والتعامل كان فوق المزيان، حتى ولا كيحس براسو واحد من العائلة. وهنا كانت اول غلطة قاتلة. وبالنسبة للزوجة فما كانش عندها الحق تسمح لهذا الشخص يتقرب لها حتى لهاد الدرجة، ما كانش عليها تسمح له يدخل المساحة الخاصة ديالها. ومن نهار دخل المدمن ناحيتهم فرتكهم. الزوج في الدار غافلون، بحيث كان كيعتبر مراته ملاك وصاحبه اخ، وهو ما عرفش انه جمع الديب والنعجة في دار وحده وسد الباب عليهم ومشى. والنتيجة خوتي كانت أن دارو تخربت، عائلته تشردت، جريمة وقعت، والسبب الأساسي الثقة في المكان الغلط والخيانة من أقرب الناس. هاد القصة خوتي كاينة بزاف ديال الدروس فيها. أول حاجة، ما تدخلش أي واحد من الدار واخا يكون صاحبك. تاني حاجة، الإدمان ماشي لعبة، راه كيدمر البيوت والأعراض. ثالث حاجة، الخيانة بداية ديال نهاية أي علاقة. ورابع حاجة، أي علاقة سرية كتخرج من السيطرة في الأول وفي الآخر راه كتولي كارثة. خامس حاجة، السكوت على الخطأ كيعطي فرصة للشيطان يلعب الدور ديالو. شكرا اخوتي لانكم تبعتوا القصة حتى للاخر، وكنتمنى تكون وصلتكم الرسالة. واذا عجبكم المحتوى اللي كنقدمه طبيعة الحال ما تبخلوش عليا باللايك، التعليق، بارطاجيو مع اخوتكم، مع صحابكم، مع الناس اللي كيعجبهم القصص، وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد. وما كرهتش يا اخوتي تجاوبوني على هاد جوج الاسئله اللي غنسولكم، تكتبوهم لي في التعليقات. اول حاجه، اول سؤال، شنو اكتر حاجه اللي صدمتكم في هاد القصه؟ تاني سؤال، شنو الحل في حسب الراي ديالكم باش المجتمع يحمي راسو من هاد النوع ديال الجرائم؟ هاد جوج الاسئله ما كرهتش يعني تجاوبوني عليهم في لي كومونتير. ودابا خوتي ما بقى لي غير نقول لكم مع السلامه، الى قصه اخرى ان شاء الله. في امان الله وحفظه.